مساءكم سعيد أيها الإخوة والأخوات. الثومة طبعا هاي وصفة للجميع، وقاية من انسداد الشرايين. طبعا أفضل طريقة لاستخدام الثوم. معظم الناس بيستخدموا الثوم بطريقة خاطئة. إيش بيسووا؟ بيبلعوا السن زي ما هو. يا جماعة المعدة ما إلها أسنان تهضمه. وأفضل طريقة، هذا الثوم يحتوي على مادة اسمها الأليسين. هاي طخة بطخة لتنظيف الشرايين، تجلي الشريان جلي، وبتقوي جهاز المناعة. وإيش كمان بتعمل؟ وممتازة جدا للضغط. عرفتوا كيف؟ أهم إيش انسداد الشرايين، ركزوا لي، وللالتهابات. أفضل طريقة لآخر الأبحاث العلمية لاستخدامه هو كالتالي: بنجيب 4 فصوص ثوم، طبعا بس عبارة عن بندقهم دق، شايفين كيف؟ هاي أول واحد. بنحطه في كوب ماء متوسط الحجم، كويس، بس هرس، يعني مش تفرموه ناعم، بس اللي يطلع اللي جواته ويختلط طبعا من. فهذه يا احبائي الطريقه الصح لاستخدام الثوم. ما تاخذوا الفص تبلعوه بلع، ما بتستفيدوا منه لانه راح ينزل زي ما هو. عرفتوا؟ بتهرسوا 4 اسنان، تنقعوهم في كوب مي زي هذا 45 دقيقة، وإذا أكثر ما في مشكلة، ولكن تشربوه على الريق. بيجلي الشرايين جلي، فيش تسكير شرايين. استخدموه شهر شهرين، وشوف كمان الدهون شو بصير فيها يا جماعة الخير. ممتاز جدا لالتهابات الكبد، الالتهابات بشكل عام داخل الجسم، وبقوي جهاز المناعة، وممتاز جدا للضغط وللسكر. وبتقدروا تضيفوا عليه اللي بحب عصرة ليمون، اللي بحب بصير فعال أكثر. وإذا كمان بدكم إياه فعال أكثر، عصرة ليمون ومعلقة زيت زيتون عليه، حركوه واشرب المي وكب الباقي. ويعطيكم ألف عافية، وأتمنى لكم الصحة والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله. هيك نقعنا الثومة 45 دقيقة، وبدنا نشربه على الريق. بسم الله الرحمن الرحيم. شربنا المي اللي نقعنا فيها الثوم، وهذا طبعا خلص بنكبه، ملوش داعي. تمام؟ خلاصة الفائدة الطبية اللي في الثوم، المي سحبتها. فأنت لما بتشربها لشرايينك، وبنصح كل اللي مركبين شبكات ومش مركبين، مشان يعني حتى وقائيا استخدموه. ممتاز جدا يا نسوان ويا زلام ويا اخوتي واخواتي، والله يشفي كل مريض يا رب.